تخيل معي أن تدخل إلى قاعة ضخمة تضم أكثر من 1451 سيارة من أحدث ما أنتجته عقول البشرية، وسط زحام خانق من آلاف الخبراء والمستثمرين الدوليين. وفي وسط هذا المحيط الهائل من التكنولوجيا تتجه كل الكاميرات والأنظار نحو منصة واحدة لسيارة لم تولد في شتوتغارت الألمانية ولا في مارانيلو الإيطالية، بل خرجت من قلب الصين لتسجل رقما قياسيا مرعبا وتطيح بأسرع سيارة في التاريخ، وتجعل علامة بوغاتي التي يتجاوز سعر طرازاتها $5 مليون تبدو فجأة وكأنها قطعة من الماضي الميكانيكي البائد. في الحقيقة هذا ليس مشهدا من فيلم خيال علمي، بل هو الإعصار التكنولوجي الذي شهده معرض بكين الدولي للسيارات مؤخرا. الحدث الذي خطف أنفاس الأوساط الاقتصادية تجسد عندما أطلقت شركة BYD الصينية وحشها الكاسح الحصري يانغ وونغ يو 9 إكستريم في نسخته الإنتاجية الملقبة ب The Dawn، أي لحظة الفخر، لتعلن رسميا عن ولادة أسرع سيارة إنتاجية على وجه الأرض، مسجلة سرعة قصوى رسمية وموثقة بلغت 496 كيلومترا في الساعة. هذا الإنجاز الصادم لم يدمر الأرقام القياسية لبوغاتي شيرون فحسب، بل نزل كالصاعقة على رؤوس المستثمرين في قطاع السيارات الفاخرة الغربية. فكيف تمكنت شركة بدأت بصناعة البطاريات التقليدية في الصين من خطف الأضواء في معرض يضم أكثر من 1451 سيارة؟ وهل بالفعل نجحت BYD في تقديم تكنولوجيا تفوق بوغاتي وفيراري وبسعر يمثل جزءاً بسيطاً فقط من قيمة تلك السيارات الفلكية؟ وهل بالفعل انتهى عصر الهيمنة الأوروبية على قطاع السيارات الخارقة أي الهايبر كارز؟ كل هذا وأكثر سأشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمدي القرون، برنامجكم اقتصاد العالم. البداية الحقيقية لفهم هذا التحول التاريخي تكمن في تفكيك لغة الأرقام والهندسة المرعبة التي صدمت بها BYD العالم في معرض بكين في 2026، والذكاء الاستراتيجي اللامتناهي في سياسة التسعير الصينية. ولتبسيط المشهد، قسمت BYD هجومها إلى جبهتين بصدمتين ماليتين. الجبهة الأولى تمثلت في إطلاق النسخة القياسية والتجارية من سيارة يونغ وانغ يو 9، والتي تباع رسميا داخل السوق الصيني بسعر يبدأ من حوالي $233 ألف أمريكي فقط. وهنا نصل إلى المقارنة الصادمة وكسر العظام، فحين تعلن الشركة الإيطالية العريقة فيراري عن سيارتها الكهربائية الجديدة فيراري لوتشي بسعر فلكي يبدأ من $640 ألف أمريكي، نجد سيارة BYD الصينية تقدم أداء يضاهيها ويتفوق عليها في أغلب الجوانب بثلث السعر تقريبا. هذا الفارق الهائل الذي يتجاوز $400 ألف للسيارة الواحدة جعل المستهلك الفاخر يدرك أن الاستثمار في الشرائح والبطاريات الصينية أصبح أكثر جدوى من دفع مبالغ خيالية لمجرد شراء إرث الاسم والعلامة التجارية الأوروبية. أما الجبهة الثانية وهي القنبلة التي فجرتها BYD في المعرض لنخبة النخبة، فهي نسخة U9 إكستريم الحصرية والمحدودة جدا ب30 نسخة فقط في العالم، والتي قفز سعرها ليصل إلى حوالي $2.9 مليون، أي تقريبا نصف سعر سيارة بوغاتي. وارتفاع سعر السيارة الصينية إلى قرابة $3 ملايين له ما يبرره، فهو ناتج عن تزويد سيارة U9 بهيكل مصنوع بالكامل من ألياف الكربون خفيفة الوزن المخصصة لصناعة الطائرات، وحزمة أيروديناميكية مخصصة للحلبات. ورغم هذا السعر الفلكي إلا أن الصدمة الحقيقية تكمن في أن BYD باعت بالفعل النسخة الأولى
على منصة المعرض مباشرة للملياردير ورجل الأعمال الأسترالي الشهير نيك بوليتس، في إشارة واضحة إلى أن أثرياء العالم باتوا يفضلون دفع ملايينهم مقابل الرقاقات والتكنولوجيا الصينية بدلاً من الإرث التقليدي للعلامات الأوروبية. وكما قلنا سابقاً، فرغم ارتفاع سعر النسخة إكستريم فإنها تبقى بنصف سعر بوغاتي تقريباً، والتي أثبتت حلبة السباق أنها لا تعتبر نداً لBYD. فبينما تعتمد بوغاتي على محرك وقود عملاق ب16 اسطوانة وفيراري على محرك كهربائي بقوة 1050 حصاناً، تفجرت القوة في التنين الصيني عبر منظومة محركات كواد موتور مدمجة ب4 محركات كهربائية فائقة السرعة تصل إلى 30,000 دورة في الدقيقة، وتعمل بنظام هندسي يملك جهدا كهربائيا هو الأول من نوعه في العالم بقدرة 1200 فولت. هذه المنظومة الكهربائية المرعبة تولد قوة مجنونة تتجاوز 2970 حصانا لتسحق أرقام بوغاتي وفيراري مجتمعين، وتجعل اليو 9 إكستريم تقطع حلبة نورنبرغ الألمانية الشهيرة في زمن إعجازي بلغ 6 دقائق و59 ثانية، لتكون أول سيارة كهربائية بالكامل تكسر حاجز 7 دقائق في الجحيم الأخضر. ولأن التميز التكنولوجي الصيني لا يتوقف عند السرعة الخطية، فقد زود المهندسون هذه القلعة الخارقة بنظام التعليق النشط الثوري DCS X. هذا النظام يمتلك قوة رفع هيدروليكية وفيزيائية مذهلة تصل إلى 500 ملم في الثانية، مما يعطي السيارة قدرة خارقة على موازنة نفسها وتوزيع الوزن، بل ويمكنها من القفز عموديا فوق الأرض والرقص والتوازن على 3 عجلات فقط في حال تعرض إحداها للتلف، وهي ميزة تعجز عنها الهندسة الأوروبية الكلاسيكية بالكامل. وللأمانة فإن تفوق BYD لم يأتي من فراغ، فالسلاح السري الذي يقذف بها إلى هذه القمة هو امتلاكها المطلق لكيمياء البطاريات. السيارة مدعومة ببطارية مخصصة ذات معدل تفريغ طاقة مرعب يصل إلى 30 درجة، ومحاطة بهيكل أحادي مصنوعا بالكامل من ألياف الكربون فائق الصلابة المستخدم في صناعة الطائرات، مع صلابة التوائية بلغت 54,425 نيوتن متر لكل درجة، مما يوفر قفصا مدرعا يحمي السائق تحت أي ظروف تصادم. وعند الانتقال إلى تفكيك منظومة الأمان والخصائص الإعجازية التي تتمتع بها هذه المركبة، يتضح للعيان أن BYD لم تصنع مجرد سيارة سريعة، بل ابتكرت حصانا تكنولوجيا طائرا يعيد صياغة مفهوم السلامة الفيزيائية ثم بناء السيارة بالكامل على بنية الشاسيه الذكي الثوري ثنائي المحور والمعروف باسم DCS X Hydraulic Body Control System، وهي تكنولوجيا هندسية فريدة جعلت السيارة تمتلك ميزات خارقة تعجز عنها كبريات الشركات الغربية. هذا النظام يمنح السيارة القدرة على القفز عموديا وبشكل كامل فوق سطح الأرض بارتفاع يصل إلى عدة سنتيمترات بلمسة زر واحدة، في استعراض مذهل لقوة المساعدين والهيدروليك النشط الذي يملك قوة دفع وتفريغ طاقة فائقة السرعة. ولا تتوقف الإثارة هنا، بل إن هذا النظام الذكي يسمح للمركبة بمواصلة السير بكفاءة وثبات أسطوري على 3 عجلات فقط في حال انفجار أو فقدان الإطار الرابع، حيث يقوم الشاسيه بإعادة توزيع الوزن فوراً ورفع جهة الإطارات المفقودة عن الأرض لمنع حدوث أي انحراف أو انقلاب على السرعات العالية. أما على صعيد حماية الأرواح واختبارات التحمل، فقد خضعت المركبة لاختبارات تصادم وضغط بالغة القسوة أثبتت فيها كفاءة غير مسبوقة بفضل هيكلها الأحادي الملقب بالقفص الفولاذي الكربوني. جسم السيارة المصنع بالكامل
من مزيج متطور يجمع بين ألياف الكربون خفيفة الوزن المستخدمة في مركبات الفضاء والألمنيوم المسبوك تحت ضغوط عملاقة، مما منحها صلابة التوائية مرعبة بلغت 54,425 نيوتن متر لكل درجة. هذه الصلابة تجعل سقف السيارة قادرا على تحمل حمل وضغط رأس هائل يتجاوز أضعاف وزنها الإجمالي دون أن تتعرض الأعمدة الهيكلية للمقصورة لأي تشوه يذكر. وتكتمل هذه الترسانة الدفاعية ببطارية بلاد باتري المبتكرة من BYD والمدمجة مباشرة في الشاسيه بتقنية سيل تو بودي. هذه البطارية خضعت لأقصى اختبارات الأمان العالمية، ومنها اختبارات الاختراق بالمسمار واختبار الحرق المباشر دون أن تسجل أي حالة اشتعال أو انفجار حراري بفضل نظام العزل الفيزيائي والكيميائي المعقد الذي يحيط بها ب14 طبقة حماية، مما أهل السيارة لتخطي اختبارات السلامة الحكومية والمستقلة بجدارة واستحقاق لتكون يانغ وانغ U9 الأسرع والأكثر أمانا في عصر القيادة الرقمية. ولأن طموح التنين الصيني يتجاوز حدود شبكات الاتصال الأرضية، فجرت BYD مفاجأة تقنية من العيار الثقيل عندما زودت سيارة يانغ وانغ U9 بنظام اتصال مباشر ومدمج عبر الأقمار الصناعية ثنائية الاتجاه Two-Way Satellite Communication بالتعاون مع شبكة الأقمار الصناعية الصينية بيدو. هذا يعني ببساطة أنه حتى لو كنت تسير في وسط صحراء قاحلة أو انقطعت بك سبل الاتصال والشبكات الخليوية بالكامل نتيجة كوارث طبيعية، فإن سيارتك ستظل متصلة بالكون، حيث يتيح لك النظام إرسال واستقبال الرسائل النصية ومشاركة إحداثيات موقعك الجغرافي بدقة متناهية، وإجراء مكالمات طوارئ مباشرة مع فرق الإنقاذ عبر الأقمار الصناعية من داخل الشاشة الوسطية للمقصورة الفاخرة، لتثبت BYD مجددا أنها لم تعد تصنع سيارة خارقة لمضامير السباق فحسب، بل قلعة ذكية متصلة بالفضاء الخارجي تضمن أمن ركابها في أحلك الظروف. بالتالي فإن كل ما نراه اليوم من تقدم تقني لم يكن يتوقعه أشد المتفائلين قبل 2 أو 3 عقود. فالبداية الحقيقية لقصة هذا الغول الصيني المرعب لم تكن في كواليس مصانع الحديد والصلب، بل في معمل صغير لصناعة بطاريات الهواتف المحمولة عام 1995، حيث كانت BYD تورد بطارياتها لشركات تاريخية مثل نوكيا وموتوريلا. هذا الإرث الكيميائي الدقيق هو السلاح السري الذي جعل الشركة تمتلك اليوم كيمياء البطاريات والرقاقات والمحركات بالكامل. من خلال اندماج رأسي فريد، فهي تصنع كل قطعة في سياراتها بنفسها، لدرجة أن عمالقة مثل تسلا وتويوتا باتوا يشترون بطاريات الشفرة الأسطورية منها لشدة أمانها وكفاءتها. ولم يكن هذا التمدد ليحدث لولا امتلاك الشركة لجيش تكنولوجي لا يرحم، يضم أكثر من 120 ألف مهندس وباحث يتحركون بعقيدة ابتكارية مرعبة تجعلهم يسجلون ويقدمون 52 براءة اختراع جديدة في كل يوم يمر، معتمدين على تكنولوجيا خاصة بهم بالكامل دون الحاجة للاستيراد أو الاعتماد على سلاسل التوريد الغربية. هذه القوة البحثية والمالية والتكنولوجية جعلت BYD تكتسح عرش المبيعات العالمية للسيارات الكهربائية والهجينة، متفوقة على أعتى الشركات الغربية بفضل استراتيجية تسعيرية ذكية تبدأ من سيارات شعبية $11,000 لتسيطر على الطبقة المتوسطة وتصل إلى وحوش خارقة وفارهة تدمر كبرياء الهندسة الأوروبية الكلاسيكية.
ولعل التجلي الأكبر لهذه القوة التكنولوجية الصينية يكمن في ابتكارهم لسيارات تتحدى قوانين الطبيعة ويمكنها السباحة والطفو في الماء كطراز يانغ وونغ يو 8، حيث نجح هذا الجيش من المهندسين في عزل جسم السيارة والبطارية والمحركات بالكامل ضد الماء وفق أعلى المعايير العالمية، وزودوها بمنظومة محركات رباعية مستقلة لكل عجلة. فعندما تدخل السيارة في مياه عميقة وتفقد اتصالها بالأرض، يتحول نظام الذكاء الاصطناعي فورا إلى نمط الطوارئ، فتفتح فتحة السقف وتغلق النوافذ تلقائيا، وتتحول العجلات الأربعة إلى ما يشبه المجاديف التي تدور بسرعات واتجاهات مختلفة لتوجيه السيارة ودفعها وسط الماء حتى تصل لبر الأمان، في برهان قاطع على أن التنين الصيني يتجاوز بمراحل القيود الكلاسيكية للميكانيكا الغربية. بناء على هذا، فإن BYD في معرض بكين لم تستعرض عضلاتها فحسب، بل أرسلت رسالة تحذيرية شديدة اللهجة لكل الماركات الفاخرة. فمن يمتلك التكنولوجيا والرقاقات والبطاريات المتطورة وبراءات الاختراع ويسرع إنتاجها بذكاء، يبدأ من $233,000 ليصل لنسخة حصرية بملايين الدولارات، هو من يقود صناعة السيارات في القرن 21. فهل تعتقدون أن فيراري وبوغاتي التي تجاوز سعرها $5.5 مليون والشركات الغربية الفاخرة الأخرى قادرة على استعادة كبريائها المفقود؟ أم أن التنين الصيني قد أحكم قبضته على قمة الهرم الميكانيكي والبرمجي ولم يعد هنالك مجال للعودة إلى الخلف، وأن الصين قادمة سواء مع BYD أو مع أي شركة من شركاتها الأخرى التي تمثل جيشا من الشركات العملاقة التي حرفيا باتت تكتسح العالم بسعر 10 و20 أو 30% من سعر السيارات المنافسة، بجودة توازيها أو تتجاوزها بمراحل، مع تكنولوجيا استثنائية ببراءات اختراع لم نكن نتخيلها أو نراها في شركات غربية. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبك هذا النوع من المحتوى فاشترك في القناة حتى يأتيك كل ما هو جديد، يعني حينما ننزل حلقة بإذن الله تكون أول من يشاهدها وتستمتع بهذا النوع من المحتوى. كان معكم حمدي القروي، أراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله.